وهنا الوالدين بقات شاعله فيهم واحد العافية في قلبهم اللي ما رضاوش، لان ما تقبلوش بان هاد القاصر غادي تقتل الابن ديالهم اللي عنده واحد البنية ديال جسمانيه قويه. ما يمكنش تقتلوك بوحدو. ما دخلش ليهم راسهم، ما فهمتش، وبانه بدون منوم، بدون مخدر، ما يمكنش تكون هاد البنت هادي. وحسب شنو نقول لكم، التشريح، طبيب التشريح بانه كيصرح بان الدم ديال انوار خالي من اي مخدر او منوم، وفاش قتلوه كان فايق. وهنا قاضي التحقيق سول الاصدقاء ديال الانوار واش فايت لي زعما تحرش بشي بنت، واش فايت كي تيتحرش بالبنات. هنا كيجاوبو كاملين، جاوب واحد بان دري شاب اللي مؤدب.